الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله تعالى طلاب وطالبات الصف السابع الأساسي، حيث نستكمل معكم بإذن الله عز وجل شرح دروس اللغة العربية للصف السابع الأساسي. نبدأ على بركة الله تعالى في شرح درس اليوم بعنوان حب العصافير فراخها. يتوقع منا بإذن الله عز وجل أن نحقق الأهداف التالية في هذا الدرس: أن يقرأ الطالب النص قراءة جهرية صحيحة معبرة. الهدف الثاني: أن يتعرف الطالب معاني المفردات الصعبة ويوظفها في جمل مفيدة من إنشائه. الهدف الثالث: أن يدرك مدى حب العصافير لفراخها. الهدف الرابع والأخير: أن يستخرج الطالب الأفكار الجزئية من النص بشكل صحيح. أول ما نبدأ بإذن الله تعالى بأن نوجه إليكم سؤالا تمهيديا وأرجو الإجابة عليه. السؤال يقول: ما أهمية التعاون والتكاتف لأي مجتمع من المجتمعات؟ ما أهمية التعاون والتكاتف لأي مجتمع من المجتمعات؟ لا شك أيها الأحبة الطلاب والطالبات على أن التعاون مطلب ضروري في الحياة، فالتعاون قيمة إنسانية عظيمة، والإنسان لا يستطيع بل ولا يستغني أن يعيش عن الآخرين، فالإنسان مدني بطبعه، فالتعاون مطلوب في الحياة بشكل كبير جدا، لأن الإنسان مدني بطبعه. والتعاون أيها الأحبة إنما يكون في وجوه الخير، لا يكون في وجوه الشر، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ما علاقة هذا السؤال بدرس اليوم؟ علاقة هذا السؤال أنه توجد عندنا في درس اليوم قيمة إنسانية عظيمة، وهي التعاون بشكل عام لأي مجتمع من المجتمعات، سواء كان مجتمع حيواني، مجتمع إنساني، أو أي مجتمع آخر. أول ما نبدأ نعرف بالكاتب. التعريف بالكاتب هو أبو عثمان عمرو بن بحر الملقب بالجاحظ، وقيل سمي بالجاحظ بسبب جحوظ في عينيه، أي أن عينيه بارزتان بعض الشيء. ولد في البصرة سنة 159 هجري، وتوفي فيها سنة 255 هجري. درس العلوم المعروفة في عصره، وكان ثاقب البصيرة ذا ملاحظة دقيقة مرحة فكهة، وصور أحوال عصره وحياة أهل زمانه وأخلاقهم. له مؤلفات عديدة أشهرها البيان والتبيين والبخلاء والحيوان. مناسبة هذا النص: في هذا النص حب العصافير فراخها. يتحدث الكاتب في هذا النص عن مدى حب العصافير لفراخها، ضاربا بعض الأمثلة على ذلك، لأن العصفور أكثر الطيور تعلقا بصغاره ودفاعا عنها إذا تعرضت للخطر. طبعا لا شك أيها الطلاب والطالبات أن جميع الحيوانات تحب بعضها البعض، وتدافع عن أبنائها بشراسة، وتعتني بها عناية شديدة، إلا أن العصافير بالذات حبها لصغارها قد يفوق على باقي الأجناس من الطيور والحيوانات. والكاتب سيبين لنا بعض الأمثلة التي تدل على هذا الأمر، وهو أن العصافير أشد الحيوانات وأكثر الكائنات حبا لصغارها. نبدأ الآن في تحليل هذا النص. قسمت هذا النص أيها الطلاب والطالبات إلى 3 أقسام، فكل قسم نحتاج أن نستخرج له فكرة جزئية خاصة به، وسنعرج كذلك على بعض المفردات الصعبة ونوظفها في جمل مفيدة من إنشائنا. نبدأ في تحليل النص على بركة الله تعالى. يقول الجاحظ: وليس في الأرض
طائر ولا سبع ولا بهيمة أحنى على ولد ولا أشد به شغفا وعليه إشفاقا من العصافير، فإذا أصيبت بأولادها أو خافت عليها العطب فليس بين شيء من الأجناس من المساعدة مثل الذي مع العصافير. يقول الكاتب: وليس في الأرض. كلمة ليس هذا الأسلوب يسمى في اللغة العربية أسلوب نفي. ينفي الكاتب هنا أنه يوجد في الأرض طائر ولا سبع. سبع المقصود به السباع، وهي الحيوانات المفترسة، أو كل ما له ناب كالأسد والنمر والذئب وغيره، أو كل ما له مخلب من الطير كالصقر والنسر والطيور الجارحة بشكل عام. والسبع مفرد جمعها سباع. ثم قال: وليس في الأرض طائر ولا سبع ولا بهيمة. البهيمة هي كل دابة ذو 4 قوائم فيطلق عليها بهيمة. إذن ماذا ينفي هنا الكاتب؟ يقول: ليس في الأرض طائر ولا سبع ولا بهيمة أحنى. ما معنى كلمة أحنى؟ أحنى أي مأخوذة من الحنو ومن العطف والشفقة والرحمة. طيب ما هو هذا الأمر الذي هو ليس في الأرض أحنى على ولده ولا أشد به شغفا وعليه إشفاقا مثل ماذا؟ العصافير. فيبين الكاتب أن العصافير هي أحنى الكائنات الحية على صغارها. طيب، قال الكاتب في هذه الفقرة: ولا أشد به شغفا، أي أن العصافير بها شغف على أولادها. ما معنى كلمة شغفا؟ شغفا أي بمعنى حبا كبيرا، أي أن الحب الموجود في قلوب العصافير تجاه أبنائها حبا كبيرا. طيب أيها الطلاب والطالبات، نريد أن نوظف هذه الكلمة في جملة مفيدة حتى يتضح المعنى أكثر وأكثر. فنقول مثلا: خالد عنده شغف كبير في القراءة، أي خالد عنده حب كبير في مجال القراءة، أو خالد عنده شغف كبير في ممارسة الرياضة، وهكذا. إذن الشغف أيها الأحبة بمعنى الحب الكبير والحب الجم. طيب لماذا؟ الآن يبرر الكاتب لماذا هذه العصافير هي من أحنى الكائنات وأشد شغفا من العصافير. يقول: فإذا أصيبت بأولادها أو خافت عليها العطب، أي ماذا؟ العصافير. هذه العصافير إذا خافت على أولادها من العطب. ما معنى العطب؟ أي الموت والهلاك. فإذا خافت هذه العصافير على أبنائها الصغار من الموت أو من الهلاك أو من إلحاق الأذى بها، فليس بين شيء من الأجناس من المساعدة مثل الذي مع العصافير. يعني الكاتب يقول: لم أرى أنه يحصل من المساعدة والتكاتف والتعاون مثل الذي مع العصافير. فهذا يدل على الشغف الكبير الموجود في قلوب العصافير تجاه صغارها. نلاحظ أيها الأحبة في هذه الفقرة أنه في بداية هذا النص توجد 3 نقاط متتالية. ما دلالة هذا؟ في بداية الفقرة توجد 3 نقاط متتالية. ما دلالة هذا؟ هذا يدل على أن النص مقتطع، أي أنه يوجد قبله كلام آخر واقتطع هذا النص من بداية هذه الفقرة. واضح؟ إذن الفكرة الجزئية لهذه الفقرة الأولى تتحدث عن ماذا؟ أن العصافير أكثر الكائنات حبا لصغارها. إذن هذه هي الفكرة المناسبة لهذه الفقرة. طيب نأخذ في الإعراب
بعض الشيء. من يستخرج لي من هذه الفقرة اسما مجرورا؟ من يستخرج لي من هذه الفقرة اسما مجرورا؟ ها، في عندي كم اسم مجرور في هذه الفقرة؟ عندي كلمة الأرض، في الأرض. لماذا؟ لأنه سبقها حرف جر. في كلمة أخرى من العصافير، كذلك العصافير اسم مجرور. وكذلك كلمة أخرى الأجناس، لأنه سبقها حرف جر وهو من. طيب، هذا فيما يتعلق بالفقرة الأولى. ننتقل الآن إلى الفقرة الثانية. الآن الكاتب يعلل، طيب لماذا هذه العصافير هي أشد الكائنات وأكثر الكائنات حبا لصغارها؟ الآن يبدأ في التعليل الكاتب، يقول: لأن العصفور يرى الحية. طبعا ما هي الحية؟ هي الثعبان. الحية هي الثعبان. قد أقبلت نحو حجره وعشه ووكره. الحجر والعش والوكر هذه كلها مسميات لبيت العصفور، يسمى حجر ويسمى عش ويسمى وكر. طيب، هذه الحية عندما تأتي وقد أقبلت نحو حجره وعشه ووكره، لماذا؟ لتأكل بيضه، أي بيض العصافير، أو حتى فراخه عندما تفقس البيضة وتخرج الفراخ. طيب، ما هو الفعل الآن الذي يحصل عندما ترى هذه العصافير وقد أقبلت الحية تجاه صغارها أو تجاه فراخها؟ فيصيح ويرنق. فيصيح ويرنق. ما معنى كلمة يرنق؟ أي العصفور يرنق، بمعنى أي أنه يحرك أو يصفق بجناحيه دون أن يطير. هذا هو معنى كلمة يرنق، أي أن العصفور يصفق ويرنق بجناحيه وكأنه في حالة طوارئ. لماذا؟ لأنه هناك عدو قد داهم أبناءه وحاول أن يهاجم على صغاره ويأكلها، فيصيح ويصيح ويرنق وكأن عنده حالة طوارئ. فلا يسمع صوته عصفور إلا أقبل إليه. إذن لماذا هو يعمل هذه الحركة؟ يصيح ويرنق ويصفق بجناحيه حتى تقبل إليه بقية العصافير. فيقول: فلا يسمع صوته عصفور إلا أقبل إليه وصنع مثل صنيعه، أي أنه تأتي بقية العصافير وتصيح وترنق وتصفق بأجنحتها لأجل أن تبعد هذه الحية عن صغار العصافير. وصنع مثل صنيعه بتحرق ولوعة وقلق واستغاثة وصراخ، أي أن العصفور يقلق ويستغيث ويصرخ. طيب، من الذي يقلق ومن الذي يستغيث؟ طبعا لا شك أن الذي يقلق والذي يستغيث هو الإنسان. فهنا يوجد عندي تشبيه في هذه العبارة أيها الطلاب والطالبات. القلق والاستغاثة والصراخ إنما هو يكون للإنسان. طيب، إذن هنا عندي جمالية في هذه العبارة. ما هي هذه الجمالية؟ في قولنا قلق واستغاثة، فهنا شبه ماذا؟ شبه العصفور بالإنسان الذي يقلق ويستغيث. واضح؟ لأنه الذي يقلق والذي يستغيث هو من؟ هو الإنسان. واضح؟ الذي يقلق، ونكتبها بشكل واضح، ويستغيث. واضح؟ ثم يقول الكاتب: وربما أفلت الفرخ وسقط إلى الأرض وقد ذهبت الحية فيجتمعن عليه. أي من؟ أي العصافير. طيب، لماذا يجتمعن عليه؟ إذا كان نبت ريشه أدنى نبات، هو الآن خرج من البيضة فيحاول هذا الثعبان أن يأكله، وربما سقط إلى الأرض وأفلت. أي فالأفلت أي بمعنى نجا وتحرر وهرب. إذا كان نبت ريشه أدنى نبات، هذه كذلك توجد عندي في هذه العبارة أيها الطلاب والطالبات جمالية. نبت ريشه أدنى نبات. ما هي الجمالية
الموجودة في هذه العبارة. هنا شبه الكاتب الجاحظ طبعا، شبه الريش بالنبات الذي ينبت. طبعا الريش ليس كالنبات، فهنا شبه قال إذا كان نبت ريشه أدنى نبات. ثم يقول الكاتب فلا يزلن يهيجنه، أي يهيجن من؟ هذا العصفور الصغير أو الفرخ الصغير الذي سقط إلى الأرض. فلا يزلن يهيجنه ويطرن حوله لعلمه أن ذلك يحدث للفرخ قوة على النهوض. ما معنى كلمة يهيجنه؟ يعني يبعثن فيه الحماس. حاول أيها الصغير، حاول أيها الفرخ بأن تطير، وهكذا. يهيجنه إذن بمعنى يبعثن فيه الحماس. فلا يكتفين فقط بالتهييج، لا، بل ويطرن حوله، أي كأنهم يقولون لهذا الصغير حاول أن تقلدنا في الطيران، وهو طبعا يحاول مرة وثانية وثالثة ومرة بعد مرة حتى يستطيع على الطيران. طبعا العصافير تعلم أنها إذا فعلت هذه الحركات ومن الطيران حول العصفور أن ذلك يحدث للفرخ قوة على النهوض، فإذا نهض طرن حوله ودونه حتى يحثثنه بذلك العمل. نفس الأمر في عبارة يحثثنه بذلك العمل، توجد عندي جمالية في هذه العبارة. طيب ما هذه الجمالية؟ هو أنه شبه العصفور أو العصافير بالإنسان الذي يحث على العمل، لأن الذي يحث على العمل أيها الطلاب والطالبات هو الإنسان، واضح؟ فكأنه يشبه العصفور بالإنسان الذي يحث على العمل في قول الكاتب حتى يحثثنه بذلك العمل. طيب الآن ما هي الفكرة الجزئية المناسبة لهذه الفقرة؟ اقرأوها الآن هذه الفقرة وتأملوا ما فيها من معاني ومن دلالات. ما هي الفكرة التي يحاول أن يوصلها إلينا الكاتب في هذه الفقرة؟ أريد إجابة من عندكم أيها الطلاب والطالبات. نعم، أريد إجابة. أحسنت، موقف العصافير عندما تقترب الحية من صغارها. أحسنتم، إجابة صحيحة. إذن فالفكرة الجزئية لهذه الفقرة هي موقف العصافير عندما تقترب الحية من صغارها. طبعا ما هو الموقف؟ الموقف هي أنها تصيح وترنق وتقبل إليها بقية العصافير وتفعل مثل فعلها وتقلق وتستغيث وتصرخ. وكذلك إذا سقط هذا العصفور أو هذا الفرخ إلى الأرض فإنها لا تزال تهيجه ويطرن حوله، يعني لأن ذلك يحدث للفرخ قوة على النهوض. طيب في عندي ملاحظة في هذه الفقرة أيها الطلاب والطالبات، نلاحظ كثرة الأفعال المضارعة في هذه الفقرة. من يستخرج لي بعضا من هذه الأفعال المضارعة الموجودة في هذه الفقرة؟ نرى إذن يوجد عندي فيصيح فعل مضارع، يرنق فعل مضارع، يجتمعن، يطرن، يهيجنه، يحدث. إذن هذه كلها أفعال مضارعة. طيب ما دلالة هذه الأفعال المضارعة أيها الأحبة؟ دلالتها أنها تدل على التجدد والاستمرار، أي أن العصافير يعني ترنق وتقلق وتستغيث وتهيج وتحدث وغير ذلك، هذه كلها أفعال مضارعة تدل على التجدد والاستمرار، أي أنها مستمرة في أفعالها ومتجددة لا تنقطع. واضح؟ إذن الأفعال المضارعة تدل على التجدد والاستمرار، ونلاحظ أنه يوجد عندنا في هذه الفقرة الكثير من الأفعال المضارعة. طيب ننتقل الآن إلى الشريحة الأخيرة والفقرة الأخيرة. يقول الكاتب: ولو أن إنسانا، الآن من بعد ما انتهى
يعني ضرب مثالا، أو عندما تأتي الحية وتهاجم صغار العصافير. الآن يضرب مثال آخر على حب العصافير لفراخها، عندما يأخذ الإنسان فرخي عصفور ويضعها في منزله أو في القفص. طيب ما هي ردة الفعل التي تكون من قبل الأبوين؟ يقول الكاتب: ولو أن إنسانا أخذ فرخي عصفور، فرخي مفرد أو مثنى أو جمع؟ لا شك على أنها مثنى. فرخي مفردها فرخ، وتجمع على فروخ وعلى أفرخ، وفراخ كذلك. ولو أن إنسانا أخذ فرخي عصفورا من وكره، أي مكان بيت العصفور يسمى الوكر، ووضعهما بحيث يراهما أبواه في منزله، لوجد العصفور يتقحم. الإنسان إذا أخذ مثلا عصفورين ووضع هذين العصفورين في المنزل بحيث أن أبويه يرون أبناءهم في القفص، لوجد العصفور يتقحم. ما معنى كلمة يتقحم؟ أي يحاول أن يدخل إلى هذا البيت بأي طريقة، ولو بالقوة، مرة من الباب، ومرة من النافذة، ومرة من أي مكان آخر، يحاول أن يدخل إلى هذا البيت بأي طريقة حتى ينقذ صغاره. واضح؟ وأنتم أعتقد رأيتم مثل هذه المشاهد، أن العصفور عندما يرى أبنائه في القفص فإنه يحاول أن يدخل من هنا ومن هنا وهكذا. إذن يتقحم أي بمعنى يحاول الدخول بالقوة. ويتقحم طبعا هذه فيها تشبيه كذلك، شبه العصفور بالإنسان الذي يتقحم، الذي يدخل بالقوة. طيب لو وجد العصفور يتقحم في ذلك المنزل حتى يدخل في ذلك القفص، لماذا؟ حتى ينقذ صغاره، فلا يزال في تعهده. ما معنى كلمة فلا يزال في تعهده؟ أي العصفور لا يزال في تعهده، أي لا يزال يعتني به، لا يزال يعتني به، أي أن العصفور لا يترك ابنه وصغيره وفرخه بأية حال، فلا يزال يعتني به ويتعهده بالرعاية والاهتمام، ويجلب له المأكل والمشرب في مكانه بما يعيشه حتى يستغني عنه. ما معنى حتى يستغني عنه؟ أي أن الصغير يستطيع أن يدبر أموره، ويستطيع أن يطير، ويستطيع أن يأكل وأن يشرب بمفرده، ولا يعتمد على أبويه في الحصول على الطعام والشراب. إذن لا تزال العناية والاهتمام حتى يستغني عنه ابنه الصغير. ثم يقول الكاتب: ثم يحتملان في ذلك غاية التغرير والخطار، أي أن العصفور يعرض نفسه للتغرير. ما معنى كلمة التغرير يا ترى؟ معناها الخطر والهلاك. فالعصفور بعض الأحيان أيها الطلاب والطالبات يعرض نفسه للخطر، المخاطرة والمجازفة والمغامرة، لأجل ربما أن ينقذ ابنه العصفور. وكذلك والخطار، الخطار أي بمعنى نفس المعنى المخاطرة والمجازفة. طيب لماذا هذا التغرير ولماذا هذا الخطار؟ وذلك من فرط الرقة على أولادها. فرط أي بمعنى شدة، من شدة حبه ومن شدة تعلقه بأبنائه الصغار، فإن العصفور يغرر بحياته ويخاطر بنفسه لأجل أن ينقذ أبنائه الصغار. إذن هذا فيما يتعلق بالفقرة الأخيرة أيها الأحبة. نريد الآن أن نخرج من هذه الفقرة بفكرة مناسبة لها. من يعطيني إياها؟ الإجابة عندكم أيها الأعزاء الطلاب والطالبات، أنتظر منكم الإجابة. ما هي الفكرة المناسبة لهذه الفقرة؟ نعم، في الفقرة التي قبلها قلنا موقف العصافير عندما تقترب الحية من صغارها. طيب الآن موقف العصافير عندما يخطف
فرخ من فراخها. واضح؟ إذن هذه هي الفكرة المناسبة لهذه الفقرة إن شاء الله تعالى. نفس الأمر نلاحظ أيها الأحبة في هذه الفقرة كذلك في عندنا توجد أفعال مضارعة، وقلنا على أن الأفعال المضارعة إنما تفيد التجدد والاستمرار. من يستخرج لي بعضا من هذه الأفعال المضارعة؟ نعم، يراهما فعل مضارع، يدخل، يعيشه، يستغني، يحتملان. إذن هنا عندي كثرة الأفعال المضارعة التي تدل على التجدد والاستمرار. طيب، أريد منكم الآن أن تستخرجوا لي من هذه الفقرة فعلا مفعولا به منصوبا. أريد من هذه الفقرة مفعولا به منصوبا. أنتظر منكم الإجابة. طبعا في عندي كثير من المفاعيل الموجودة في هذا النص. مثلا لو وجد العصفور، نلاحظ أنها جاءت مفعولا به منصوب وعلامة نصبها الفتحة الظاهرة على آخرها. طيب، أخذ فرخي نفس الشيء، مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء، لأنه ماذا؟ مثنى، لأن المفعول به يرفع بالياء في حالة التثنية. طيب، الآن هذا فيما يتعلق أيها الأحبة بحب العصافير فراخها. نلاحظ أن الكاتب يوضح لنا أن العصافير هي أكثر الكائنات حبا لصغارها، وهذا لا يعني أن بقية الكائنات والطيور والأجناس والحيوانات أنها لا تحب صغارها. طبعا بلا شك تحب صغارها وتفتدي بها وتعرض نفسها للمخاطرة والمجازفة، لكن يبين لنا الكاتب أن العصافير لا يوجد في الأرض طائر ولا سبع ولا بهيمة أحنى ولا أشد إشفاقا مثل الذي يوجد عند العصافير. طيب، نذهب الآن إلى بعض التمارين الموجودة لهذا النص. عندي هذا النشاط وأتمنى الإجابة عليه. اقرأ ثم أجب عن الأسئلة التي تليه. يقول الجاحظ: أتيت بالفقرة من نفس النص. يقول الجاحظ: وربما أفلت الفرخ وسقط إلى الأرض وقد ذهبت الحية فيجتمعن عليه إذا كان ريشه نبت أدنى نبات. السؤال الأول: ما معنى كلمة أفلت؟ ذكرناها أثناء الشرح. أحيانا عندما تقترب الحية لكي تأكل فراخ العصافير ربما يسقط بعض الصغار إلى الأرض فيفلت. ما معنى كلمة أفلت؟ أي بمعنى نجا وتحرر وهرب كذلك، بنفس المعنى. كل هذه الكلمات تعتبر إجاباتها إجابات صحيحة: نجا وتحرر وهرب وغير ذلك. وما جمع كلمة أفراخ؟ أفراخ جمع، مفردها ماذا؟ طبعا الأفراخ هي صغار العصافير تسمى أفراخ، ومفردها وما جمع أفراخ. طبعا هنا ذكر الجمع، هو يريد ماذا؟ يريد المفرد. إذا نقول ما مفرد أفراخ؟ مفردها ماذا؟ فرخ، لأن أفراخ جمع، إذن فسيكون مفردها فرخ، وهو العصفور الصغير الواحد. ما الجمال الموجود في تعبير الكاتب في نبت ريشه؟ ذكرناها في شرح الفقرة الثانية. نبت ريشه أي شبه الريش بالنبات الذي ينبت. إذن الإجابة: شبه الريش بالنبات الذي ينبت. السؤال الثالث: ماذا تفعل العصافير عندما يسقط فرخ إلى الأرض؟ ذكرنا ذلك في الشرح أن العصافير طبعا تصيح وترنق، وحتى إذا سقط إلى الأرض تحاول أن تهيجنه. يحاولن العصافير أن يهيجنه، يعني يبعثن فيه الحماس. حاول أن تطير، حاول أن تصفق بجناحيك حتى تستطيع على الطيران، ويحثثنه على ذلك العمل إلى أن يستطيع أن يطير مع أقرانه. إذن الإجابة موجودة في الفقرة الثانية. السؤال الرابع: يوجد موقفان يشيران للتعاون في مجتمع العصافير،
وهنا تكمن أهمية هذا النص أيها الأحبة الطلاب والطالبات. التعاون مطلوب ما بين الناس جميعا، فالإنسان مدني بطبعه ولا يستطيع أن يستغني عن الآخرين. يوجد عندي في هذا النص موقفان يشيران إلى التعاون في مجتمع العصافير، ما هما؟ طيب نرجع للنص حتى نستخرج. طيب الموقفان هما: الموقف الأول هو أن العصفور عندما يصيح ويرنق فإن بقية العصافير تأتي إليه كذلك وتساعده في نفس الفعل الذي يقوم به العصفور، فكذلك بقية العصافير تأتي وتصيح وترنق. هذا يدل على ماذا؟ يدل على التعاون في مجتمع العصافير. كذلك الموقف الثاني أن الفرخ عندما يسقط إلى الأرض كذلك تأتي بقية العصافير وكأنها تفزع وتتعاون وتعلمها الطيران وتمثل أمامها وحولها كيفية الطيران حتى تقلدها في عملية الطيران. هذا كله يدل على ماذا؟ يدل على التعاون في مجتمع العصافير. في عندي الآن أيها الطلاب والطالبات نشاط آخر، وهو فيما يتعلق البحث في المعجم. نحن درسنا في الفصل الأول أيها الطلاب والطالبات عن كيفية البحث عن معنى كلمة من الكلمات في المعاجم العربية. السؤال يقول: ابحث في المعجم عن معنى الكلمتين الآتيتين: كلمة العطب والوكر. هنا يجب أن أتبع الآلية الصحيحة عن كيفية البحث عن معنى كلمة من الكلمات، سواء كان في الأفعال أو في الأسماء أو في الحروف. طبعا دائما القاعدة في هذا الأمر أننا دائما أيها الطلاب والطالبات عندما نبحث عن معنى كلمة من الكلمات في المعاجم العربية يجب أن نرجع الفعل دائما إلى أصله الثلاثي أو الرباعي، لأن الكلمة إما أن يكون أصلها ثلاثي أو أصلها رباعي. نأخذ على ذلك مثالا سنأتي عند هذه الكلمات لاحقا. أقول مثلا استغفر. عندما أريد أن أبحث عن كلمة أستغفر، أول حاجة أول فعل أفعله أنني أرجع الكلمة إلى أصلها الثلاثي، فهو إما أن يكون أصلها ثلاثي أو رباعي، ونزيل فيه أحرف الزيادة. فاستغفر أصلها الثلاثي غفر، فاستغنينا عن الألف وعن السين وعن التاء، إذن نبحث في كلمة غفر. طيب كلمة العطب نفس الأمر، نرجعها إلى أصلها ماذا؟ الثلاثي. ما هو أصلها الثلاثي؟ باء. واضح؟ نفس الشيء فيما يتعلق بكلمة الوكر، نبحث عنها في مادة وكراء. نبحث عن المعنى وفق الحرف الأول العين، ثم الحرف الثاني الطاء، ثم الحرف الثالث وهو الباء، وهكذا في بقية الكلمات، ويظهر عندنا المعنى جلي وواضح. السؤال الثاني: اذكر جمع الكلمات التالية. نعودكم كيف تجمعون الكلمات وتنتقلون بها من المفرد إلى الجمع أو من الجمع إلى المفرد. حية، الحية وهي الثعبان مفردة، ما هو جمعها؟ تجمع على كلمة حيات. قفص مفرد يجمع على كلمة أقفاص. أراض، أحيانا الكلمة قد يكون لها أكثر من جمع، فمثلا كلمة أراضي تجمع على كلمة أراض وأرضون. إذن أيها الأحبة طلاب وطالبات الصف السابع الأساسي، هذا فيما يتعلق بدرس حب العصافير فراخها. يبين لنا الكاتب الجاحظ أن العصافير هي من أكثر الكائنات حبا لصغارها، وهذا لا يعني أن بقية الحيوانات لا تحب صغارها وتفتدي بها وتبذل كل شيء لأجل إنقاذها، لكن يبين لنا الكاتب أن أكثر الكائنات حبا لصغارها هي العصافير. انتهى درس اليوم، إلى أن نلتقي معكم بإذن الله تعالى في دروس لاحقة. إلى ذلك الوقت نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.